Zulflaouen, Zulflaount, la réalité et la vérité, elle est là. Depuis 1962, la trahison de l'Algérie, on a dénoncé plusieurs fois, on a répété. Parce que l'Algérie, dans la trahison, dans la mafia qui était dans le pouvoir, une mafia qui a gouverné l'Algérie avec l'islam. Donc l'Algérie, il est tout fait. كاينين ربيلا كغيلاس ونديفكن لي دولار القراح الجزائريين داشو سنظران همون الجزائر غورنت سواشو تغورن غورنت لا مافيا تتفون ستين مافيا كي سيركول اون الجيري لا مافيا يتسدون كفاردان هي الوجدود ذي الحكم يتسعى الحكم لا مافيا كي سا ان كرون كونفيونس سا يون لمن دم القران والنيفو الشعب النيفو بوكدو الجزائريين خاطرين استخدام الاسلام دونك لي ميزيلمون دونك لي اسلاميست il a vu l'islam, il n'a pas vu la mafia. Parce que la mafia est لو كان طينا la mafia وطينا الاسلام ثمون الجزائر اساكي ما جا كاصدرو نكوني سي زرفان ادنكاث ارانا سكويد يجهلن ذا شو إلان يرانا تدخلي يسعى لو قذود التغزيزات إقلان أرقاز دي قرن تيذت أران تذيريث خطر ذي السيس ودن قرارا أين كن فغا لا مافياني باسكو لا مافياني نيكرو بايلايك أين كن استخدامن ذي الإسلام نكون استخدام غارا دونك سون غانيي أكيدود يروح طونك مازال يستخدم الاسلام بور لا مافيا ايدود ويتفاري مانيس ايوا شو خطر نكوني نتوالي سفلا ونتوالى داخل نتوالى مذان الاسلام ونتوالى سوزرف يكون نولي سوزرف مذان تفضل الاسلام دون لا بوليتيك الاسلام دون لا بوليتيك ذا نوتي يستخدمن يروح 62 par l'équipe de Oujda. L'islam dans la politique خدمت وذاك 62 63 donc اسمي دخلقن لي بارتي بوليتيك le peuple algérien il détourne l'islam les intégristes font خمنا massacre sur l'islam donc là c'est بوسا قلع 2020 اثقر ماس الحراك تيكلي وين نروح نخدم تيكلي وين ما تخدم تيكلي وين سروفون دي كيمس l'islam لا مافيا او بوفوار هضرن في الاسلام دونك غرسني قلا كلش اللي كتبيرن دونك الاسلام ماكين اثنا ان مافيا دون البابل اللي تسنحق بوكدود وكدود يتاكد الحق يتاكد زرفان يسوي كادني يسفشلن الاسلام خطر يون ونفقرا سوين يتدي كاثن يوارف لاس الحال خطر وين كان يتعرضن اسيكس الجروح وين كاينين إكتوالين غورس ديريت أخطر وشو قرناس يجهل قرناس ويومينارا نتا إنوا أكني لا الشغال ماشي ذي الدين لا الشغال قزرف ما إلا أجدود ويبغى رزرف لا نويد أسفك ذا زرف إزرا زرفي لها يوغي ذا شو تنستين مافيا يكسدي تورنين تموت يقسن تموت أميك الساقين نكوني أغفارم ذي الجوهال إدي قارن تيدت أميك السبوا ساقين إلا نوساني قاعدة أطاس تيفتيوين أطاس يشتكين أطاس إزرفان هذا السرس ونسالا أهل السوفا أكا نبغى لا كومونيكاسيون غرسني تلا لا تلفزيون غرسن لا راديو غرسن وزمير ضران اتروحو روبال يحرر في سارة تساويني بس بوساكين إلا تساويني سوايس هاد نشوف في وينا أضل حط دي الدوني نكيني وتسمن عاشبي با ميزيلمون شكروا با نيختيد وثي الدينير التصبي ذاك يكسد من واقي ستانارم الدوثنيس كو زمرنا خاطر واشو تكليخن
لي زينيورو باش ندفعو نكونطريو، وكان ديفعو نكونطريو ودفعنا لا كونطريو خاطر وغرينا راه هذا اناليزين ذا شدي قال الاسلام دي زرفان يسني دي زمان خاطرين ميس نقرا نكثر ثاقيو والسلام كان ديال الجزائر دينا وفان ضمن السلاح ورنا اذوثن يسن سكيدي خنو قدود قرنا سواقين ويتقدم راه ماشي وتقدم غالا مرثيد وكي هضر تعرف ديك 62 دوار كان دي تعرف لي شو تصاوضن لي تموت لي شو تفنان لي تموت حاشا الدل حاشا فوطرا ولا شيون يزران امدان يتهدون تمورثاكي يزراث يسوسم يقارد اثن دوا الى قد مقلن امكات غمن اي غار خاطر وينا يهضر السدين اللي ابريد بغان ذا الدين اش تقارن الحراك يا وتيكلي وين اش خمم السيكلي وين بلا اتزرم انسي يوند غلقني فردان يفردان يغلقاون الاسلام دون لا بوليتيك خطر لا مافيا دو 62 فيزينت اجدود بوين تسدين بوين دابور افون 48 ولاية اندوكتريني بار بومديان يبويتو كليس الاسلام في قيمة de la Kabylie c'est un obstacle mais يكثيتيس الاسلام افيك ليو ازوطر ولاية قرص القبايلة كين تيزي وزون جهلا ارميدين كان يسمليثن سولاش ومن بعد القبايل اللي يقلانا منك ماشي القمايل رانتن بالجهال دونك واذا كان ديفنو نتا مورثاكين واذا اللي بيار نتا مورثاكين سقلي كريز واذا يسلك نتا مورثاكين رانتن ذيريثن ومن بعد نكوني غوفرناد يوت الحاجه زمرنا لا غوفرناد اماشنا اغرمنا الدوله يغي خدم انت يغي كسني زرفانا لو كان ماشي الدوله كسني زرفانا يتساوي البومذان نسعات يزمنا السفر سوا سنعيش نكوني باش نفغر يرفريد كونو غير فارا بوضنا ما نلوز نعنارا ما دير اريان والصغارة تفغارا الجهدة خاطر الولاد ودر الصغارة موتشي غارة إلا قاد الصفرار خاطر الصفار ذوينا يدي تساوي تلويث إيها شارة دينين في ذاك استفساد تمورت تكمسل أحرش إسوايسك من تهدون مذويذ إسيقارن أتسدو مكة وتسدو مالا خطر الإسلام ماكيد الوقت كان إسوايس يتدم ثربعة وجدة تقي 62 مي قارن تفاق فرنسا الجزائريين في كنسن السفر بوتشي ويدو مالا في اللسن كي الخنتن سدين أما أنا قيمن أرمي 88 وفاد الجزائر توالس خلقند لي زانتيغريست أمي ثورة أثر متسوسمي ذكواين يكون يتهدون خطر ثرمس أين يلهان مولاش هادي غالي ما إلا تكرم دا في زرفانون تفهم ذا الإسلام إتضورم الإسلام وتضورم على تضورم لا مافيا qui a gouverné l'Algérie avec l'islam. Cette mafia qui a gouverné l'Algérie avec l'islam. Donc tous les musulmans, tous les islamistes en Algérie, elle a donné le chemin pour la mafia, pas pour les hommes. Donc c'est une mafia qui guide l'Algérie. Le rebelle n'a pas reculé en arrière. Je continue mon combat. Je suis contre des islamistes en Algérie. Je suis contre le pouvoir central, je suis contre les intégristes et je suis contre le peuple qui voit l'islam devant une loi pas normale. Parce que les lois pour un Algérien, c'est une vérité pour vivre. الساقين يزرفان يوم ذان تيزيد سوا يعيش ما إلا سليسنا ما قد هضرن وقيت سكركاس الكركاس نكوني وتنستخدم مالا ناخذي خيداس ناخذي حيلة خاطر اسمع تنستخدم ماشي هنا حازت حازت مغفون ماضي